Bonjour les élèves et bienvenue dans cette vidéo. هنشوف معكم فيها quelques chapitres de la boîte à merveilles ou bien le résumé de quelques chapitres de la boîte à merveilles. Je commence par le chapitre 1. Le narrateur adulte cède la narration au narrateur enfant. Le narrateur شكون اللي بدا السرد ديال الأحداث هو le narrateur adulte الكبير، ومن بعد غيخلي سيدي محمد يكمل الأحداث بيان السرد ديال الأحداث. سيدي محمد اللي عنده 16 ans. La solitude de l'enfant. Alors سيدي محمد كيحس بالوحدة، ما عندوش دي زامي ou bien ما عندوش مع لي زامي ديال المسيد. Description de دار شوافة et de ses habitants. غادي يوصف دار شوافة والناس اللي فيها. Le personnage d'Abdallah l'épicier. سيدي محمد est fasciné par ses récits fantastiques. سيدي محمد معجب بالشخصية ديال عبد الله ليبيسيي اللي كيعاود قصص فوالا مدهشة. لا سين دي بان مور. غيدوينا على الحصة ديال الحمام اللي كان كيمشي ليه مرة مع سامير. إفخوا دو ناراتور كيحس بالخلعة بالرعب. ديسكريبسيون ديفالوريزونت. اسيميلاسيون à l'enfer كيشبه الحمام بحال جهنم. promiscuité الوقاحة ديال بيان الاختلاط ديال لي فام اي امبودور الوقاحة ديال لي فام. هادشي كله في لو بان مور. dispute دو رحمة افيك لالا زبيدة بيان لا dispute دو رحمة افيك لالا زبيدة، يعني يبقى واحد الخصام بين رحمة لالا زبيدة. رحمة افي لا ليسيف او جور كونساكري على لالا زبيدة. علاش؟ حيتاش رحمة اختارت نهار الاثنين باش تصبر، والاثنين مخصص لالا زبيدة. Et vers la fin, l'évanouissement du garçon. سيدي محمد غيطيح سخفان حيتاش داك الغود ديال لي فام اللي كانوا كيتخاصموا هو اللي غيخليه يتخلع ويسخف. Chapitre 2. Le mardi, jour néfaste pour les élèves de مسيد. غيدوينا على لو ماردي، واحد النهار كان خايب بالنسبة لي زيليف ديال لو مسيد. علاش؟ باسكو خاصهم يعرضوا الصور اللي حافظين ولا غياكلوا العصا عند لو فقيه. Voilà. La visite de لالا عيشة. Elle se rend avec سيدي محمد سيدي علي بوغالب. في داك نفس النهار غتجي عندهم لالا عيشة، غتلقى سامير كي مالاد، سيدي محمد اللي كان كيبان وجهه شاحب وضعيف ونحيف، الوغ غيمشيو كلهم يزوروا سيدي علي بوغالب باش يتشافاو من هذا المرض هذا. Le narrateur se fait griffer par un chat. وفي هذاك المكان سيدي محمد غادي يعضو بيا griffer par un chat، غادي يقمشو واحد المش. Voilà. Pendant son séjour de repos, Sidi Mohamed décrit le rituel des femmes de Dar Chouafa, le rituel de sa famille, le père et la mère, l'état financier de sa famille. من بعد هذاك لاكسيدون اللي وقع عليه وبيا لانسيدون اللي وقع عليه في سيدي علي بوغالب، سيدي محمد غادي ياخد يومين ونص ديال الراحه، ما غاديش يمشي للمسيد. الوغ في هاد اليومين غادي يوصف لنا كيفاش كدوز الاجواء في الدار بالصباح، وكيفاش كدوز الاجواء في الدار بالصباح بيان سور كما قلتو بالليل. و اوسي يدوينا على سون بير كيفاش جا لفاس وكيفاش بدا هاد المهنه ديالو ديال تيسرون. Rahma offre un cadeau à Sidi Mohamed qui va l'ajouter aux objets de sa boîte à merveilles. Rahma غتعطي واحد لو بتي كادو، هذاك لو كابوشون دو فير اللي غادي يحطوه في ذاك الصندوق ديالو. فوالا. Chapitre 3. Les instants pénibles au مسيد. غادي يعاود يدوينا على دوك اللحظات الصعبة في المسيد. فاطمة بزوية a acheté une lampe à pétrole. جارتهم كي سابيل فاطمة بزوية غتشري واحد لا لامب ا بترول، اللامبة اللي كتخدم بالغاز في السنوات العشرون في القرن بيان سور 20. لو لوندوما لالا زبيدة دوموند ا معلم عبد السلام دو لوي اشوتي اون، حتى لالا زبيدة غتغير وغتقول لراجلها يشري ليها وحدة. سو ديرنيي سوكومب ا سون ديزير الى لوي اشيت. بيان سور سي عبد السلام غي يستاجر هذا الطلب ديال مراتو وغيجيب ليها حتى هي وحدة. La disparition de Zeynep au mausolée des Idrissides. اختفاء ديال زينب هي لافي ديال الرحمة، غتوضر ليهم وغيلقاوها فين؟ في دار الأدارسة أو بيان في لا ميزون دي زيدريسيد.
يعني هنا غيكون داك التضامن ديال الجيران، كلشي غادي يقلب وكلشي غادي يجي عند رحمة باش يصبرها. فوالا. Rahma organise un repas pour les pauvres à l'occasion des retours de Zineb. رحمة فاش لقات بنتها غدير واحد الوليمة للفقراء ديال الحي. Le rêve et l'imagination avec les objets de la boîte à merveilles. في هذا لو شابيتر سيدي محمد غادي يورينا كيفاش كيلعب هذوك الاشياء اللي كاينين في لا بواط ا ميرفو ديالو، يعني كيتخيلهم. فوالا. كيولي وراه هذاك لو كابوشون كيولي قصر، ودوك لي كلو لي بوطون كيوليو دي برانسي دي برانسيس اي واش كيلعب. هذه هي الطريقه باش كيلعب وباش كينسى عليه لا سوليتود. Chapitre 4. La visite de Sidi Mohamed et sa mère à l'Aïcha. Donc chapitre 4 هو أول أيام الربيع سيدي محمد et sa mère غادي يمشيو يزورو لاله عيشة. بيان سور لاله عيشة شكون هي؟ صديقة ديال لاله زبيدة. Une scène de commérage entre les deux femmes à propos des voisines. يعني هذه واحد المناسبة باش تكون نميمة بين زبيدة لاله عيشة، غيجمعوا فاش في الجارات ديالهم. La nouvelle apportée par مولاي العربي attriste les deux femmes. في نفس النهار غيجي مولاي العربي لو ماري ديال لاله عيشة بواحد الخبر اللي هو حزين. اشنو وقع ليه؟ il a été trahi par son associé. غيتعرض للخيانة من الشريك ديالو اللي كيتسمى عبد القادر. Chapitre 5. L'annonce des préparatifs à la fête d'Ashura سيد. الفقيه غادي يعلم التلاميذ انه قربات العيد ديال عاشوراء او خصهم يستعدوا لهاد المناسبة هادي. فوالا. الفقيه كونت سور لا جينيروزيتي دي بارون، يعني هنا كيعتمد على الكرم ديال الاباء باش يوجدوا شحال من حاجة. L'histoire de مولاي العربي en conflit avec son associé عبد القادر. زبيدة غتعاود لراجلها المشكل ديال عبد القادر وكيفاش وقع عليه، كيفاش تعرض للخيانة من هاد سون اسوسيي كي سابيل عبد القادر الشريك. لا فايد دو مولاي العربي الو غيتعرض الافلاس باسكو عطا واحد الفلوس للشريك ديالو وما ردهمش ليه، نكرو. لاله عيشة فون سي بيجو. لاله عيشة باش تعاون راجلها غتبيع المجوهرات ديالها. لامور دان فوازان غيموت واحد الجار ديالهم كيسابي سيدي محمد بن الطاهر لو كوافور. اي فيغ لا فان غيكون لو كوشمار اي ديلير دو لونفون. سيدي محمد غادي يشوف واحد الكابوس بالليل وغادي يحس بالالام وغادي يمرض. La mère offre à son fils une chaînette qui sera vite perdue. غتعطي سامير واحد السلسلة قديمة ما بقات باغياها، قالت لي زيدها على الاشياء ديالك، ولكن غادي يفقدها بسبب ديال داك القط ديال زينب اللي جا عنده. سيدي محمد لبسها ليه في العنق ديالو والقط غادي يهرب بها. لا ديسبيت دو سيدي محمد افيك زينب، وغيتخاصم مع زينب حيتاش كيسحب له انها هي اللي رسلات داك القط باش ياخذ ليه داك لاشينيت ديك السلسله. Chapitre 6. Les préparatifs pour la fête de l'Ashura. يعني هنا غيستعدوا للعاشوراء كما قلنا. التلاميذ غادي يتكلفوا بالمسيد، غادي ينظفوه مزيان. Nettoyage de مسيد et la fierté du narrateur d'être nommé chef des frotteurs. alors كما قلت التلاميذ غادي ينظفوا المسيد، وسيدي محمد غادي يحس بالفخر حيتاش الفقيه يعينو يكون الشاف ديال المجموعه ديالو اللي غتكلف انها تنظف الارضيه ديال المسيد. لاشا دي زابي نوف على كيساريه. من بعد غيمشي مع لامير ديالو باش يتقداو الحوايج في لا كيساريه. اي ليستوار دو سي عثمان اي سا فام خديجه راكونتي باغ رحمه. هنا رحمه غتعاود ليستوار ديال عثمان هو واحد الجار اللي كيفيه يعني كبير في العمر ومجوج بواحد لا فام كي تري بوتيت، والوغ لي فام غي يجمعوا في هاد لونكل كي سابيل عثمان. فوالا لو ريزومي ديال الشابيتر 1 حتى ل 6. ابري غنصيفط لكم لي شابيتر كي ريست.